صباح الخير وأهلا وسهلا فيكم لجنينتي الصغيرة. معكم أخوكم عادل من أستراليا. اليوم رح نحكي عن أفضل طريقة لتحموا الخضار والفواكه عندكم بالجنينة من الطيور. نحن هون عنا طيور كتير وبين البيوت وبتجي بتاكل البندورة والستروبري وكل أنواع الفواكه، المشمش والتفاح والإجاص والدراء، كله بياكلوا الطيور. مجرد ما بدي يستوي بتاكلوا الطيور. ففي ناس كتير بيستخدموا شبك، بيحطوا شبك حوالي الشجر، وصعب الحقيقة الشبك كتير صعب. أنا حاولت ما نجح معي أبدا. فجربت كتير طرق، وبعدين الحقيقة لقيت إنه في طريقة هي أفضل طريقة حمت جنيني عندي، وهي استخدام السي دي. ومثل ما كان شايفين السي دي له جهة كتير بتلمع، وهي الجهة وقت بيجي عليها ضوء الشمس بيطلع لون مثل لون الرينبو، وهذا اللون كتير بيزعج الطيور وبيخليها تهرب. وهلا انا رح شوف فيكم كيف وقت بيبرم هذا الديسك كيف بيطلع الضوء. مثل ما انكم شايفين عم يعمل ضوء، اذا شايفينه على السياج. هذا الضوء كتير بيزعج الطيور وبيخليها تهرب من الضوء ومن الجنينة كلها. أنا حطيت بجنينة عندي هون جنينة صغيرة، حطيت فيها 3 ديسكات، وهدول 3 ديسكات كانوا كافيين إنه يحموا جنينة بالكامل. هاي الديسك بآخر جنينة هونيك. طبعا عندي أنا كمية كبيرة من البندورة، وهون البندورة كتير الطيور. في نوع من الطيور اسمه الانديان سبارو كتير بيحب ياكل البندورة الخضراء. والحمد لله أنا ما صار عندي ولا مرة طير واحد أو حبة بندورة وحدة اتاكلت من الطيور. بتمنى انه تكونوا استفدتوا من هاي. جربوها وخلوني اعرف اذا نجحت معكم مثل ما نجحت معي. حطوا لايك وشير واعملوا كومنت بليز. خلوني اعرف بالضبط اذا بس عندي نجحت هاي الطريقة او بتنجح عند كل الناس. بتمنى لكم يوم طيب، وبنشوفكم بالفيديو الثاني. باي باي.